اخوتي حلقه اليوم ان شاء الله بغيت نهضر على الدوبرمان. الدوبرمان توصلت بزاف ديال المكالمات وبزاف ديال الناس كيصيفطوا لي ميساجات على الدوبرمان. الدوبرمان هذيك لا راس زوينه، لا راس الواعره اللي كلنا عندنا معاه ذكريات، كلنا عشنا معاه في الثمانينات. الناس اللي زايدين في الثمانين والفوق راه كيعرفوا الدوبرمان، خاصه فاش خرج داك الفيلم ديال دوك 7 ديال الدوبرمانات اللي خدموا اللي خونوا بنكه. انا اصلا نيت فرجت داك الفيديو وليت فان في الدوبرمان، وليت يعني كنحب هذيك لا راس ديال الدوبرمان. اليبوك في واحد الوقيته ما كناش كنعرفوا حنا شنو هو المارينوا ولا شنو هو، كنعرفوا شيان بوليس هو البيرجارمو، شاب بوليس كنا كنعرفوه، شيان بوليس هو البيرجارمو، وكنا كنعرفوا الدوبرمان كانت معروفه في واحد الوقت. الوغ وكانوا بزاف ديال كانوا بزاف ديال اش كيقولوا لهم هذوك لي ريمور، هذوك القيل والقال اللي كيقول لك ان الكلب دوبرمان كيدور في مولاه، الدوبرمان كيعض مولاه، الدوبرمان العقل عنده صغيور والجمجمه العقل عنده كيكبر والجمجمه ما كتكبرش، داكشي علاش كيدور في مولاه. دونك هاد الدراري اخوتي كيقول لك حكا الدوبرمان ما كيجوش مزيان، ولا توضرتي ليه في الظلام كيعضك، داكشي كامل الدراري خرافات وخزعبالات. داكشي ديال الدوبرمان كيدور في مولاه والدوبرمان كيعض مولاه والدوبرمان حكا شيان اللي مسطي وهبيل، وداكشي راه غير خزعبالات، راه غير هذاك الشيء اللي كانوا كيتقال هذوك لي دريسور الاولين ومربين الاولين اللي كانوا كيغمقوا علينا كيقولوا لنا راه هو اللي باقيين كيقولوه دابا. دونك هاد الدراري هادشي راه ما عنده حتى شي علاقه من الصحه. دونك اخوتي الدوبرمان واحد لا راس كباقي السلالات، واحد السلاله كباقي السلالات، فيها المزيان فيها الخايب فيها المريض وفيها يعني اللي ما مريضش فيها اللي صحيح. دونك حنا الدور ديالنا اوجوردي هو نبين لكم السر علاش الدوبرمان بدات كتنقارض. علاش؟ ماشي غير في المغرب، في جميع الدول الاوروبيه ولا الدول العالميه في العالم ان الدوبرمان بدات كتنقارض. شنو هو السبب اللي خلى الدوبرمان تنقارض؟ دراري خويا ولا اختي اللي كيتبع فيا دابا، الا كنتي غتشري دوبرمان فكر 700,000 خطره. علاش؟ الدوبرمان ولاو فيه مشاكل جينيه، امراض تعرضت لها الدوبرمان، مشاكل جينيه. هاد المشاكل الجينيه اخوتي هي اللي كتخلي الدوبرمان انه ما يعيش مده طويله. هنا في اوروبا وخاصه في فرنسا الكلوب دو غاز ديال الدوبرمان عنده مشاكل كبيره. هاد الهضره اللي كنقول لكم اخوتي راه ما خصهاش نقولها، ولكن غنقول لكم كل شيء، غادي نحط لكم المسائل كيف ما هي. الكلوب دو غاز اخوتي عندنا هنا في فرنسا فيه مشاكل كبيره. علاش؟ كاينين يعني اعضاء في الكوميتي ديال الدوبرمان ديال الكلوب دو غاز دو دوبرمان كيديروا يعني لي ماغوي، كيديروا التخلويط. شنو هو التخلويط؟ ماشي التخلويط يعني كيدوا عباد الله فلوسهم ولا شي حاجه بالنسبه لداكشي اللي شي عندنا هنا في الدول العربيه، لا، التخلويط كيديروه في لي جين، كيديروه في الوراق. دونك انه دي دوبرمان كاينين يعني دي زيطالون يعني فحول كيديروا بهم التزاوج، وهذوك الفحول ما عندهمش التحاليل ديال الجينات، ما عندهمش التحاليل ويعني الفحوصات اللازمه باش كنعرفوا هاد لي شيان هادو واش حاملين امراض وراثيه ولا ما حاملينش امراض وراثيه. انا راه كنهضر معكم الدراري بلي ديطاي، حاولوا غير تريحوا وتفهموني. هنا بهاد الحلقه غتعرف واش غتمشي تشري دوبرمان واش ما غتشريش دوبرمان، الا غير تصنتي ليا غادي تفهم. دونك هنا هادوك يعني الاعضاء ديال الكوميتي ديال الدوبرمان نيضا حروبات اهليه. دونك الدوبرمان هنا في فرنسا غير نسى، الا كنتي غتمشي تشري دوبرمان في فرنسا غير نسى ما تشريش. انا مني وجبد انا كيعيطوا لي الدراري باغيين الدوبرمان كنقول لهم لا، ما غندخلش لك انا في الدوبرمان. علاش؟ حيت عارف الفولاش فيها، عارف المشاكل اللي نايضه هنا في الدوبرمان في فرنسا. هنا الدوبرمان في فرنسا فيه لي ماغوي، فيه المشاكل، فيه القوالب. اوكي دونك كاينه لا مالادي ديال الكارديوباتي. هاد لا مالادي ديال الكارديوباتي اخوتي هي لا مالادي ديال القلب. هادي راه مرضي شائعه عند الدوبرمان وعندنا هنا في فرنسا خاصه، وما كاينش شي تقريبا اكثر من النص ديال المشاتل ولا لي كينال ولا ديال لي زيرفاج اللي كاينين في العالم عندهم هاد المشاكل ديال المرض. علاش خصك تريفليشي، خصك تفكر. دونك الناس اللي كيديروا هاد السلاله هادي بعقلانيه وكيفكروا، وقبل ما كيديروا واحد لاصاي ولا واحد التزاوج كيعرفوا اشنو هو الفحل ولا شنو هو الانثى اللي غادي يزاوجوهم. راهم قلال في العالم، راهم قلال. وباش توصل ليهم انت اللي ما عارفش كتعيط على واحد بروفيسيونيل خويا بغيت الدوبرمان راه ما يعطيكش الصحيح، يقدر هو داك البروفيسيونيل ما عارفش الصحيح، كيمشي لعند اول الفور مع الدوره كياخذ عنده المال ولا الفيميل وكيصيفطها لك. هذا ما كان. الناس اللي في العالم عندهم الوراق وعندهم التحاليل الجينيه راه ما كاينينش قلال. كاين وحده هنا في فرنسا فحل
فحل ريكوموندي باغ لو كلوب دو غاف. ريكوموندي باغ لو كلوب دو غاف هي يعني كي يعني ريكوموندي يعني يعني كينصحوا به الناس انه يديروا دي سايي معاه. فحل واحد فرنسا كامله كاين فحل واحد. تصور معايا هذا الفحل هذا اللي ريكوموندي باغ لو كلوب دو غاف مولاتو موقفاها لا اس سي سي. لا اس سي سي هي لا سوسيتي سونترال كانين، هي الجمعيه المركزيه ديال الكلاب موقفاها. لي سيسبوندي علاش؟ حيت حصلوها كدير الترافيك في الوراق مع رومانيا. دونك الكلوب دو غاف هذاك مرشح هذا الكلب ديالها لو مال ديالها انه يزوجوا به في اوروبا وفي فرنسا. ولا اس سي سي اللي هي لا سوسيتي سونترال كانين موقفه مولاتو باساس انها كدير مشاكل في الوراق في التجراح. فين كاين اللوجيك؟ دونك الوراق ديال هذا الكلب كلها الصحيه مدرحه. دونك انت ملي يكون عندك فحل خصك دير ليه لي زاناليز التحاليل ديالو ودير ليه يعني الفحوصات الطبيه وتشدوا من هذيك الفحوصات والتحاليل. ماشي كيتيكزامينيو في فرنسا ولا في اوروبا، خصهم يمشيو للميريكان، خصهم يصيفطوهم للميريكان. والميريكان هما اللي كيديروا كيحلوا دوك التحاليل وكيقول لك واش هذا الكلب واش بوزيتيف مع مثلا الويل براون ولا لا مرضي ديال الكارديوباتي ولا المرضي ديال التيرويد. هادو 3 عندي ويل برونت. هاد ويل برونت هادي راه قلت لكم شنو هي مرضي كاين الكارديوباتي وكاين لا مرضي ويل برونت ايموراجيك، مرضي ايموراجيك. وكاين عندنا تيرويد، لا مرضي التيرويد. اوكي دونك هادي 3 مرضي كتمشي كديري الفحوصات وكتمشي ديه للميريكان الفحوصات وكيتيكزامينيو تما وكيرجعوا لك الريزولطا. واش بان لكم شي واحد نتوما تثيقوا فيه الفور غيدير هادشي كامل الا من رحب ربي في العالم؟ انت اخويا انت يا اختي اللي كتشوفي فيا دابا ملي غتمشي تشري دوبرمان 1500 اورو اقسم بالله دوبرمان حقيقي باش تقول لي 5000 درهم 6000 درهم 7000 درهم 8000 درهم 9000 درهم راه ماشي دوبرمان. راه الدوبرمان الحقيقي راه داير 1.5 مليون 15000 درهم. راه نقول باش نجيكم الواقع نجيكم الصحيحه 1.5 مليون. انت اخويا فاش غتعطي 1.5 مليون غتجيب الكلب غتصرف عليه المده ديال عامين 3 سنين. الكلب اللي غيمرض لك كارديوباتي، هاد الكارديوباتي خوتي هو القلب كيتولي فيه واحد الثقبه. اوكي كتولي فيه واحد الثقبه. هاد الكلب هذا خاصك تمشي تداويه لمده ديال 4 شهور 5 شهور 6 شهور. الشهر اللي غيتقام عليك الضعيف اللي غيتقام عليك بين 2000 درهم حتى 3000 درهم، 200 اورو حتى 3000 اورو 300 اورو. اوكي دونك هاد الكلب هذا وغادي يموت. شريتيه ب1.5 مليون وخسرتي عليه 2000 و 3000 درهم في الشهر لمده ديال 6 شهور ديال الدوايات وديال التحاليل وديال القيامه وفي الاخر غادي يموت لك. دونك هاد لي زيلفور كيعذبوا في لي زانيمو يسوفق، كيعذبوا في لي زانيمو باسكو يسوفق. الكلب ملي كيولي فيه المرض ديال الويل برونت ولا الكارديوباتي ولا التيرويد راه الكلب راه كيتعذب. اوكي دونك كيتعذب من جهه كنعذبوا الحيوان ومن جهه كنعذبوا حتى مولاه. من اول حاجه لانه كيولي اتاشي لداك لو شيان، كيولي اتاشي ليه كيحبو لانه مدوز معاه عامين و3 سنين وكيمرض ليه. من ثاني حاجه من الجيب شراه 1.5 مليون وخاس عليه 2 المليون عاوتاني 3 المليون. دونك اخوتي هذا هو البلان ديال الدوبرمان. الدوبرمان فرنسا غير نسى. كاين دي دوبرمان شويه كنقول شويه كاينين في هولندا والمانيا. لا خطاك هاد الجوج في اوروبا ما تشريش. باش تقول لي لي بيي دلاس هاد تخربيقه. شكون دابا اللي غيقول لي بيي دلاس كتب لي انت واش غتثيق شي واحد في البيي دلاس انه عنده الوراق حقيقيين، دير لي زاناليز ودير المسائل ديالو التطعيمات الفحوصات الصحيه. ما كاينش امبوسيبل تلقاه. نطبعها لك هادي فرنسا هنا ما تشريش دوبرمان. اوكي وكاينين جوج ديال لي كانال، كاينين جوج ديال لي زيلفاج. راه كاينه لينيه ترافاي وكاينه لينيه بوطي. دابا خوتي بالله عليكم اننا الدوبرمان اللي ولينا كنشوفو دابا، كيدير في الكارو 74 سنتيم 73 74 سنتيم. الراس عنده ديال الدوغالمو. واش هذا ولا دوبرمان؟ بيني وبينكم واش هذا هو الدوبرمان اللي كنعرفو حنا؟ هذا هو الدوبرمان اللي ولي في البوطي. والدوبرمان فيه اكثر من 50 كيلو. تديرو دوكا ولا كبير ولاو كيديروا لنا رموكات. الدوبرمان ولا كبير. تبعوا لينا الزواق،
تبعوا لينا داكشي اللي باغي السوق. وما نساو انك ملي كتكبر الجسم تيغروسي لا ميرد اوسي. لو كور كون تيغروسي لو كور تيغروسي لا ميرد. ملي كتكبر الجسم كتكبر المشاكل الصحيه. فوالا هذا ما كان. دونك هادوك اخوتي ماشي دوبرمان. وملي كنمشيو عاوتاني للجهه ديال الطرافاي، هنا هاد الجهه ديال الطرافاي قليله، كاينه قليله ولكن راه خايبه حلاثه ما تشوفش فيه. دوبرمان كوتي طرافاي ولا ليني طرافاي حلاثه ما تشوفش فيه، وسيرتو فاش خلاو لي دابا الودنين والدياله. وكاين غير في هولندا وشويه في المانيا. لي بيي دلاس قلت لكم ما نتيقوش فيهم، هادوك نيات. رومانيا وداكشي ديال البيي ما نتيقوش فيهم نيات. حتى تشيكي حتى هي ما نتيقوش فيها. دونك ملي كنمشيو هاد نمشيو ليني طرافاي كنلقاو لوني دو بوتي كنلقاوها فيها مشاكل صحيه وفيها لاطيط ما تبقاش ديال الدوبرمان، كان لاطيط ديال الدوغالمون. وكنلقاو الكلب ما كينقرش ليه حتى نص مترو. واش داك الكلب اللي ما ينقرش ليه نص مترو تيلمو ثقيل الكلب؟ هذا هو الدوبرمان اللي عرفنا حنا. اخويا اختي اللي باغا تشري الدوبرمان، سمع خالد باداش كيقول لك نصيحه في لله، نصيحه من خوكم خالد، خذها لله. بغيتي تتبعها تبعها، ما بغيتيش خويا حنا بارطاجينا وانت دير اللي بغيتي. دونك هاد لوشي هذا كوتي طرافاي كتلقى فيه نيرفوزيتي، هاد المشكل ديال العصبيه في لو موردون. انجيرابل، كتلقاه مشكل ديال العصبيه انجيرابل. هذا في كوتي بوتي كوتي طرافاي كتلقاه انجيرابل. كنلقاه خايب في الجسم ديالو، انه ضعيف وخايب وما هواش. اوكي. وكنلقاوه عاوتاني هادشي ما كيعشفعش ليه من لي مالادي، لانه مالادي وراثيه جينيتيك حتى هو كنلقاوه مريض. دونك فينا هو هاد ليلفور اللي شد لينا كلب صحيح بلي زاناليز ديالو بالمسائل ديالو، داكشي مقنن ومزيان وجاي من المختبرات الامريكيه يعني. وملي كيبغي يدير واحد لاصاي كيعرف الانثى ولا المال اللي غيدير مع هاد لاصاي، كيشوف الوراق ديالو، كيدير المقارنات الجينيه. الخطا الجيني كيوقع. دونك الخطا الجيني اخوتي راه كيوقع، راه كتلقى دير هاد الاحتياطات كامله ودير لي زاناليز وكيوقع واحد خطا جيني وكيطلع يدخل لك المرض في البورط. هادشي كيوقع ولكن الاحتياط واجب. اوكي. كاينين الدراري لي كولور الالوان. انا راه كنهضر دابا وكنهضر في بزاف ديال المواضيع وبزاف ديال الاشياء، والراس عني عامر بزاف ديال الحوايج، وكنتمنى من الله ما ننسى شي حاجه. دونك الناس ديال الالوان اللي ريكوني باغ لايف سي، اللي معترف بها من لايف سي دوبرمان، هو نوار اي فو اي المارون اي فو. المارون هو القهوي والفو والنوار اي فو، هادو هما اللي عندهم بيديغري اف سي. الشيء الاخر داك البلو والبلو غنسى. البلو هاد الدراري راه كله مريض. هذاك البلو الدوبرمان البلو اللي هو رمادي قوي اون ابيل اون فرونسي لو بلو، هذاك راه كله مريض لانه ديجا هو خطا جيني. هو لو بلون والبيض حتى هو خطا جيني. اوكي. دونك الالوان اللي معترف بها من طرف لايف سي هما الرمادي و نوار اي فو اي المارون اي فو. خطاك هاد الالوان هادو ما ديرش الدوبرمان الكري، ما ديرش الدوبرمان الكري، ما ديرش الدوبرمان الابيض. شنو هو اخر عاوتاني؟ لاكوبلومون الدراري اللي خاصنا نحتاطوا منه هو لاكوبلومون اللي خاصنا نديرو هو بين الكحل والاسود. هادشي مسموح. الاسود والاسود نكوبليوهم ما كاينش مشكل. ولا هادشي راه كنقول لكم الدراري هادشي راه من بعد لي زاناليز ومن بعد التحاليل. شوف لي زيرفور على مشاكل طاحوا فيها مع الدوبرمان. علاش الدوبرمان ولا كينقارض؟ ما بقاش الدوبرمان، ما بقاش، يعني الناس اللي وعاو في اوروبا ما بقاوش كيشريو الدوبرمان لانه كله ولاو فيه مشاكل صحيه. اللي عندنا كيدوروا في البلاد هذوك الشيء راه جايين. الا مشينا درنا لهم تحاليل، يعني تحاليل جينيه وتحاليل ديال الصحيه المدققه وصيفطوا المختبرات، غنلقاهم كلهم بوغي دو ميرد، كلهم عامرين مشاكل. هادشي اللي دوبرمان حقيقي. هما داكشي كلشي واحد 88% اللي كتبان لي كدور راه سميت دوبرمان، راه ماشي دوبرمان. اوكي. هادي من جهه خوتي. دونك الدراري لي كولور اللي خصني نكوبلي هو الاسود مع الاسود والاسود مع البني. البني مع البني نو ديكونسايي. البني مع البني لا، ما كيتكوبلاش. علاش ما كيتكوبلاش؟ ما كيتكوبلاش من اولا مشاكل صحيه، ياك هادشي اللي هاد ثلاثه الامراض اللي قلت لكم، ومشاكل جلديه ديال الجلد. كنلقى لا كولور دو ميرد، لا كولور باهته. دابا بزاف ملي كيكون الكحل واعر الكحل زوين، ولكن بزاف ديال المشاكل كتكون في المارو. كيكون واحد المارو باهت خايب موش ما سميتو، وكتقدر تدير حتى حساسيه. دونك المارو مع المارو نيات الدراري، المارو مع المارو ما نكوبليهمش.
اوكي دونك هادشي اللي كيديروا لي زيلفور. الميريكان تا هما اللي عندهم لا دي ان وعندهم السلالات وعندهم المختبرات اللي كيديروا لنا يعني الاختبارات وداك الشيء. هادوك الامريكان تا هما راه كيديروا تا هما المشاكل، تا هما راه كينتجوا البلو، كينتجوا البيض، كينتجوا المارو، كينتجوا البلو، كينتجوا هاد الالوان كامله وعارفين فيها المشاكل. ولكن كاينين دو ليني كيف ما قلت لكم. كاينه ليني الطرافاي اللي هي موش خايبه ما تشوفش فيها وعندها مشاكل صحيه وعندها شراسه يعني نيرفوز يعني معصبه حتى في الموردون ديالها حتى سميتو معصبه. اوكي الي با ستابل في لاطيت ديالها. وكاينه الكوتي ديال البوطي اللي كيف ما قلت لكم داروا نرموكات. الكلب كيدير 74 في الكارو فيه اكثر من 50 كيلو ما كينسق نقص ليه تنسميترو. عنده الراس ديال الدوغالمون صدرو قد هكا. ما بقاش دوبرمان هذاك، ما بقاش دوبرمان. بغيناها الهيبه وبغيناه العياقه حكا. شو الكلب ديالي كيفاش دير هادي، هذا ما كان، ما بقاش دوبرمان هذاك. دونك لا ليني كاينه لا ليني الاوروبيه ديال البيدلاس هي الغلايضه هذه اللي قلت هذه. وكاينه الليني الميريكانيه اللي فين اللي كلاس فهمتيني، كتلقاها كلاس وفين وزويونه. ولكن ما داروش لينا واحد المزج بين الجوج باش يكون عندي دوبرمان نقي وزوين ويعجبني ودوبرمان نقدر نخدم به سواء في الرينغ سواء في المونديو سواء في ليغسي سواء في الايبو سواء في ايتها لعيبه بغيت نخدم. دونك ما داروش لينا اونتر لي دو. وكاع لي زيرفور اللي كاينين لي ماغوي المشاكل. دونك فهمتوا اخوتي. دابا شنو بغيت نقول لكم. دونك لي زيرفور في فرنسا كامله الدور كتلقى واحد ولا نص واحد اللي خدام كوريكت في سميتو في الدوبرمان. وفي اوروبا كامله حتى واحد ما دير فيه الثقه في الدوبرمان لانه كلها ولات مشاكل ولات كلها مرض ولات. وهذا الشيء اللي كنقول لكم الدراري ديال الكلب كيعيش عامين حتى 3 سنين راه ماشي خيال، راه حقيقه، راه احصائيات من عند لي فيتيرين ومن عند لي زيرفور، راه حقيقه. وحقيقه ديال النتائج ديال الاختبارات وحقيقه ديال التحاليل اللي تصيفطت للميريكان وجات لو ريزولتا ديالها هنايا في فرنسا وشافوها الناس بعينيهم. انا عندي كونتاكت مع كلوب دو غاس، راه ما كنهضرش عن فراغ. ملي كنجبد لكم داكشي اللي واقع في الكلوب دو غاس راه ماشي كنجبدو من راسي، عندي دي كونتاكت ديالي في لي كلوب كاملين دونك كنعرف شنو واقع لانني في الدومين. اوكي وهذا الشيء الدراري الفور راه ما يقولوش لك. اقسم بالله خوتي الفور الناس اللي كيحبوا الدوبرمان عيط الالفور يقول لك هذا الشيء والله لا قالوا لك. علاش؟ حيت عارف ما غاتشريش من عنده، ملي غيعطيك الحقيقه ديال هاد لاراس. ولكن انا ما عندي كسر، انا المهم عندي هو نفيدك توصلك المعلومه كما هي وتعرف وكيبقى لك الاختيار ودخلتي من بعد. انا قد اعذر من انذر، انا كتبقى عندي يعني عندي لا كونسيونس ترونكيل مع راساتي كنقول راني وصلت الميساج وريت الناس اللي ما عندهمش ما عندوش الفرصه فين يخرج لبرا وفين يعيش مع ناس في الدومين هذا ويعرف بزاف الحوايج. انا كندير الانترميديير، كندير الوسيط. انا داكشي اللي عرفت وداكشي اللي عندي في دماغي كنوصلو لكم وانتم راه كتجازيوني. دابا طلبت 1000 واحد طلعتوا لي 1000 1200. داكشي متبادل، كتحسوا بيا كنعطيكم داكشي من قلبي. وكتعرفوني كيفاش كنهضر بحرقه، كنبغي نوصل لكم المعلومه كما هي وانتم كتجازيوني حتى نتوما كنقول لكم شي حاجه كتعاونوا معايا كتطلعوا لي لايف كنقول لك بارطاجي كتبارطاجي وهذا هو الحب المتبادل. هذه هي الولاعه. دوك اخوتي هذا هو الميساج اللي بغيت نوصل لكم الناس اللي كيحبوا الدوبرمان. اقسم بالله كنحب هاد السلاله، اقسم بالله والله شاهد عليا ما عنديش مشكل مع هاد السلاله وكنحبها ومن اول السلالات عشقتهم من الصغر ديالي. دونك حبابي الكومونتيرات ديالكم نقراهم على خاطري ان شاء الله. راني كنقرا الكومونتيرات ديالكم كاملين قسما بالله الا كنقرا الكومونتيرات ديالكم كاملين. غير عذروني ما كنجاوبش بزاف، راه ما كنبغيش نبقى كاين شي كومونتيرات اللي شنو. ولكن راه الكومونتيرات ديالك راه اي حاجه قلتي لي في كومونتير راه كنقراها اخويا، راه كنقراها وكناخذها بعين الاعتبار. شي نصيحه خوتي خليوها ليا، شي حاجه اللي تقدروا نتاميليرو بها ولا نزيدوا بها هاد لاباج ديال البروكانا نزيدوا بها لقدام ديال خالد بادي. البروكانا هي لاشين ديالي ديال اليوتيوب. الدراري اللي ما متبعينيش في اليوتيوب راه بروكانا راه هي لاشين ديالي، راه فيها اكثر من 200 فيديو ديال الدريساج، فيديو ينسيك فيديو وغادي يفيدكم كثير. الدراري خليو لي نصائح ديالكم، خليو لي الانتقادات ديالكم البناءه ماشي التخربيق، خليو لي الانتقادات البناءه راني كناخذها اون كونسيديراسيون باش ناميليوريو هاد لاباج ديالنا. تبارك الله عليكم. كان معكم خالد بادي من القلب. نموت عليكم. تشاو.